واش الدراري واش الدريات، نتمنى الاعجاب ديالكم هاد la vidéo، نتمنى انكم توصلوا هاد الفيديو واخا غير 50 like. المهم انا عارفه تعطلت لكم بزاف الاخوان، القراية وانتم عارفين دابا ما كتلقاش كيفاش تصور دابا مع الفروض وكذا، ولكن ماشي مشكل، صورنا لكم هذا الفيديو خفيف ظريف. score 2684، 17500 في ال score اللي جمعنا هاد ال saison، باقي مستمرين. ان شاء الله ال saison الجاي غادي تلقاونا من ديك ال top 100 الاوائل. والاخوان المهم راه ما فهمتو، راه ما الكيمات راه كنجيب كيلات، انا نوريكم دابا، ولكن راه ما عنديش كندير حتى نصور لكم الكيلات. ما كاين 23 kill، 17 kill، فهمتو؟ الكيمات كنجيبو كيلات مزيان. هنا بحال هاد ال game هادي جايب فيها 23 kill. هاهي الاخوان، خصنا reviver، خصنا شي reviver. اش ملاح هادي 16 kill، هادي هنا 4 الكيلات، هنا 17 kill، هنا 8 الكيلات، 2 كيلات صافي، وهادي راه 5 الكيلات وجوج بويات متابعين، فهمتونا الدراري؟ المهم انا غادي دابا غادي نكتب لكم هنا النمرة الدراري، ال max ديال reviver، هاد ال max صيفطوا ليا وكتب تقريبا هنا في ديال ال profile، كتبها الاخوان، فهمتوني؟ كتب بانني انا reviver الزواق، فهمتي؟ وان شاء الله ال saison الجاي تلقاونا من ديك ال top 100، فهمتوني؟ من ال top 100 مضمونة. المهم شي يومين ولا 3 ايام فحال هكاك، المهم على حساب، الا جات مع القراية غادي نطلعو، ما جاتش مع القراية ما غاديش نطلعو، ما جاتش مع القراية ما غاديش نطلعو الاخوان، فهمتوني؟ المهم نتوما راكم فاهمين. يلا الدراري نخليكم في فيديو، انا نخليكم دابا نمر هنايا الدراري. اي reviver لا diamond ضروري، ما كاين ال diamond تلعب معايا diamond ضروري، فهمتوني؟ بحلاوتو اي reviver بحلاوتو. المهم الدراري نتلاقاو في شي فيديو جديد، تخليكم peace and love. النمرة هي 0728483508. Peace and love، تهلاو.